عبود؟ لا لا مش عبود. عبود من منخارك مبين. عرفتني؟ اسمع، هون بدي اياك تصحصح معي، الغلط بحبسي. ما عليك ما عليك. طيب؟ ما عليك. صحصح. صحصح يلا. من شو؟ من هون بدنا ننط. من وين هون؟ من هون. يلا. يلا دير بالك. يلا روح انت اسبقني. يلا ماشي اسبقني انت، انا لاحقك. استنى بس اصبر. يلا وطي صوتك. استنى شوي شوي. يلا. لا لا ولك يا بقرة يلا. تشرحنيش بس على البنطلون. اصبر. مبين سكينة فواكه؟ مبين، الله لا يعطيك اياها. بس خلص كمل مش مشكلة. اسكت! ولا شو بتعمل انت يا هون؟ يدسلي. بديش اسمع صوت، بديش اسمع صوت. مخبى خوفني منيح. طب يلا محلك. يلا. ولك رد علي اهرب. ولك اهرب. طلع صوت. اهرب. ولك ولك لا. ولك مالك اجمل، ما احنا مخوفين. ما سكينة. فايتين ببوادكم انتوا التنين، الله ريتني اعدمكم يا رب. اشلح بوطك انت وياه. لا اسمعي مني بس. هلا بتشلح بوطكم. والله عارف اللي عندي انا بلاش. بسرعة اشلحوا بوطكم، ما فيش حدا عندي بدخل برجليه. اشلحوا. ما انا قلت لك بلاش بس. بتونس فيك وانت معايا، بتونس فيك وبلاقي. ولك الله ياخدك، لابس الروب كمان؟ بعدين؟ ولك شو اللي بعدين؟ تحركني الله لا يعطيك اياها العافية. تعال ولك مش هو انا، تعال. يلا. الله يعدمني اياك بس. كويس؟ هذا شايف يا سيد؟ شايف لو انك صلحت الباب؟ اللي خربوا ابن اختك ولا حرام يدخل علينا. خلاص انا اسف. ولك رد علي، فوت خذ لك دش، ولك المي سخنة وفرصة زمان ما تحممنا، فوت. مين؟ ولك شو اللي مين؟ يا زلمة احنا حرامية. طيب بس ما تطلعش صوت. طيب اسمع، بتفيك هسه عشان تروح تشوف مين. طيب يلا يلا هيني رايح. في حدا على الباب ولا بدي اسمع صوت، بتفتحي على الساكت. شوف شو بدي اعمل فيك هلا، استنى علي. مش راضي تفك، اصبر. استنى علي. ولا بدي اسمع صوتك، ولا صوت. ابو حميد صوتك ما يطلعش بالمرة، في ناس جوا. لا مجانين انتوا الاثنين، يا زلمة مجنون انت وياه، حدا بفك هاي. يا زلمة احنا حرامية، شو بدك تعمل لنا؟ ايه حرامية؟ اي يا زلمة اصبر، اصبر على رزقك وشوف شو بدك تعمل، اصبر. شو بدها تساوي يعني؟ اهبل انت. رح تجديد؟ خلص مشان الله خلص. رح تجديد؟ عامل لي فيها نينجا؟ ان شاء الله والله بشطف، والله بشطف. بدي اشوف الشطف المضبوط. بدي اشطف بس ان شاء الله تركيني، ان شاء الله، ان شاء الله بدي اروح، ان شاء الله والله بشطف. خلص ان شاء الله، ان شاء الله بدي اروح يا ان شاء الله. ولك ضب رجلك يا داب، مبينة ما هي ضبها. مبينة من عندك هي؟ لا هي خلص تمام، بس فوتها. ولك مش رجلي لينا مبينة؟ لينا هاي في اصوات. قتلته قتلته راح. كلنا كنادر. يا زلمة بدي اقعد سنتين اعلم فيك. كم مرة قلت لك؟ خبطتين وسحبه. خبطتين وسحبه. ولكم انتم ما بتفهموا، قلت لكم سحبتين وخبطه. سحبتين وخبطه. سحبتين وخبطه. سحبتين وخبطه. سحبتين وخبطه. سحبتين وخبطه، اسحب. اخبط. اخبط. امسك، بتكب الزبالة وبترجع، مش تهرب. لا شو اهرب؟ صاحبك رهينة عندي، بتروح وبترجع بسرعة. اكيد والله يلا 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 ما. هذا البيت، معينة تدخل من هون، حسام من هون. بتلاقوا عبد الله هون، بتجيبوه بتيجوا، بتجيبوه بتيجوا.